باش ننجح شي امتحان ضروري خصني انني نجاوب على الاسئله، وباش نجاوب على الاسئله خصني نفهمهم. ولكن باش نفهم اي سؤال خصني نعرف شنو هو النوع ديال هذا السؤال، كيفاش تطرح هذا السؤال، وكيفاش خصني نجاوب عليه. Bonjour, j'espère que vous allez bien. Très heureux de vous retrouver encore une fois. Donc, اليوم في هذه la vidéo غادي نهضروا على la phrase interrogative، يعني الجملة الاستفهامية. اليوم غادي نشوفوا شنو هما الأنواع ديال الأسئلة اللي كاينين في الفرنسية. غنشوفوا كذلك شنو هو الفرق ما بين كل نوع ديال هذه الأسئلة، وشنو هما لي مويان اللي تنستعملوا في كل نوع من هذه الأسئلة. جينيرالمون كاين ثلاثه الانواع ديال لي كيستيون في الفرنسيه. النوع الاول وهو لا كيستيون توتال، النوع الثاني هو لا كيستيون بارسيال، والنوع الثالث هو لا فوس كيستيون. نبداو بالسؤال رقم واحد ولا بالنوع رقم واحد واللي هو لا كيستيون توتال. لا كيستيون توتال ببساطه شنو هي لا كيستيون توتال؟ هي لا كيستيون اللي الجواب ديالها تيكون وي ولا نو. هو لا كيستيون اللي تيكون الجواب ديالو وي ou bien non. Par exemple, نعطيكم مثال. Est-ce que tu vas à l'école? Oui ou bien non. Pars-tu demain au café? Oui ou bien non. Tu viens avec moi? Oui ou bien non. Donc هذا هو تعريف ديال لا كيستيون توتال، اللي هي ان الجواب ديالو تيكون بوي ولا بنو. الجواب ديالو تيكون بوي ولا بنو. دابا غادي نشوفوا شنو هما لي مويان اللي تنستعملوا باش نطرحوا اون كيستيون توتال. جينيرالمون كاين ثلاثه ديال لي مويان اللي تنستعملوا باش نسولوا اون كيستيون توتال ولا باش نعطيو اون كيستيون توتال. لو مويان الاولى وهي اسكو. Est-ce que, par exemple, est-ce que tu viens avec moi? Est-ce que tu vas voyager demain? Est-ce que tu resteras à la maison? Est-ce que tu joues avec moi demain? Donc, non, est-ce que, non, والمعنى ديالها باللغة العربية هل تذهب معي؟ هل تخرج معي؟ هل نذهب معا؟ هل نأكل معا؟ donc est-ce que هي هل، والجواب ديالها ديما كما قلنا تيكون وي ولا نو. Le deuxième moyen باش نعطيو une question totale وهي l'inversion de sujet. L'inversion de sujet. شنو هي l'inversion de sujet؟ نعطيكم مثلا انا نعطي واحد الجمله تنقول tu manges. Tu manges. شنو هي l'inversion de sujet؟ هي اننا تنبداو بلو فيرب وتنديرو موراه لو سوجي، تنقلبوهم. عوض ما نقولو tu manges نقول manges tu. Mange tu ندير بيناتهم un trait d'union، الشريطه trait d'union. Manges-tu une banane? Viens-tu avec moi? Cherches-tu quelque chose؟ donc هذه هي l'inversion de sujet وهي اننا تنقلبوا لو سوجي او لو فيرب. donc ملي تنقلبوا لو سوجي و لو فيرب تنقلبوا بلاصتهم هنايا تنحصلوا على une question totale وتيكون الجواب ديالها بوي ولا بنو. المويان الثالثه وهي l'intonation. الانتوناسيون هي النبره، بمعنى انني تنغير غير نبره الصوت ديالي باش انني نعطي السؤال. غير مثلا ناخذ واحد لا فراز كما كانت دائما tu manges. donc tu manges une banane. هذه سي اون فراز اللي ملي تقراها بهذه الطريقه قلت لكم tu manges une banane. اسمعوا tu manges une banane. هذا ماشي سؤال لحقاش علاش؟ باينه غير من النبره ديالي. هذه سي اون فراز ديكلاراتيف، باينه غير من النبره ديالي، غير الطريقه ديال الهضره ديالي باينه بلي ماشي سؤال. ويني دابا الا غيرت طريقه الهضره ديالي قلت لك tu manges une banane? tu manges une fraise? tu viens avec moi؟ دونك اني بدلت غير النبره ديالي. النبره هي لانتوناسيون. دونك كانوا هادو هما لي مويان ثلاثه اللي تنستعملوهم باش نعطيو اون كيستيون توتال، واللي هي اسكو، l'inversion de sujet ou l'intonation. وكما قلنا الجواب ديال une question totale هو تيكون بوي ولا بنو. ندوزو دابا النوع الثاني ديال الاسئله واللي هو لا كيستيون بارسيال، السؤال الجزئي.
سؤال جزئي. على عكس لا كيستيون توتال اللي شفنا، لا كيستيون بارسيال الجواب فيه تيكون بجمله، يعني تنجاوب بجمله ماشي بوي وماشي بنو. و في لا كيستيون توتال كاين بزاف ديال لي مويان اللي ممكن نستعملهم. اول مويان واللي تتعرفوها كاملين هي كيسكو، او بالعربيه هي ماذا. كيسكو نعطيو مثال، كيسكو تو في لا، كيسكو تو شيرش. دونك هذاك اللي غيجاوبني ما غيقوليش وي ولا نو، ولكن غيجاوبني بجمله. مثلا قلت له كيسكو تو في لا، يقول لك جو شيرش مون كارطابل. كيسكو تو في؟ جو في مي دوفوار. دونك كيسكو. ان اوتر مويان اللي تتشبه كيسكو وعندها نفس المعنى ديالها هي كو، غير هو خصنا نردو البال مع هاد كو. ملي تنستعملوها تيجي موراها لانفيرسيون دو سوجي. مثلا قلت له كيسكو تو في، نقول كو في تو. كيسكو تو شيرش، كو شيرش تو. دونك راه بحال كيسكو، راه عندها المعنى ديال ماذا، ولكن غير هي كو تيجي موراها لانفيرسيون دو سوجي. كاين دوطخ مويان اللي تنستعملوهم في لا كيستيون بارسيال، مثلا بحال pourquoi، لماذا. pourquoi tu fais ça، pourquoi tu viens à l'école، pourquoi tu achètes des fruits. donc pourquoi لماذا. un autre moyen اللي تنستعملوها في لا كيستيون بارسيال هي comment، كيف. comment trouves-tu mon cartable، comment trouves-tu par exemple mon pantalon. comment on écrit un message. comment on fabrique une maison. donc comment. donc مرة تيجي موراها l'inversion de sujet، مرة ما تيجي موراها l'inversion de sujet، mais comment هي كيف. un autre moyen اللي تنستعملوها في la question partielle هي quand، متى. quand viens-tu à l'école، quand rentres-tu à la maison. donc quand تيجي موراها l'inversion de sujet والمعنى ديالها متى. un autre moyen اللي تنستعملوها في la question partielle هي combien. donc combien تنستعملوها في جوج ديال الحالات، اما تنسولو على الثمن ولا تنسولو على العدد. ملي تنستعملو combien باش نسولو على الثمن تيجي موراها لو فيرب كوتي. تنقولو مثلا combien coûte ce téléphone، combien coûte cette maison. ولكن الا بغيت نسول على العدد غادي يجي موراها دو. combien de personnes dans la maison، combien tu as d'argent، combien d'élèves dans la classe. combien تنستعملوها اما باش نسولو على الثمن ولا باش نسولو على العدد. دوزو دابا النوع الثالث ديال الاسئله واللي هو ما تلقاوش في الامتحانات، ولكن تنستعملوه في التواصل ديالنا اليومي في الحياه اليوميه ملي تكونوا تنتواصلوا في الحوارات ديالنا، واللي هو لا فوس كيستيون. علاش سميناه اون فوس كيستيون؟ يعني السؤال الخاطئ. شنو هي السؤال الخاطئ؟ بمعنى اننا ملي تنسول ما تنتظرش الجواب، ما تيكون الجواب لا بوي لا بنو، لا بجمله لا حتى حاجه. دونك تنسول واحد السؤال ودائما ما تنتظرش الجواب، ما تنتظرش السيد اللي تنسولو داك السؤال ما تنتظرش منه الجواب. ولكن فوقاش تنستعملوا هاد لا فوس كيستيون؟ غالبا تنستعملوه اما باش نعبروا على المفاجاه او الصدمه. مثلا شي واحد قال لي راه فلان مات، فلان مات، تنقول له الي مور. دونك هذه شنو؟ هذه لا سوربريز و لو شوك، الصدمه. الي مور. ولا مثلا شي واحد يقول لي راه غادي يجي غدا، il vient demain، il vient demain. دونك فوالا هذه سي اون فوس كيستيون. هو هذا السؤال السيد اللي سولته هذه قلت له الي مور ou bien il vient demain، راه ما غاديش يقول لي وي il vient demain. لا، هنا ما تنتظرش الجواب باسكو سي اون فوس كيستيون، واللي تيعبر غالبا اما على الدهشه او على الصدمه. مثلا شي واحد تيقول لي j'ai réussi à l'examen، tu as réussi à l'examen. دونك هذه سي اون سوربريز. ولا شي واحد مثلا يقول لي j'ai gagné au loto، j'ai gagné au loto، نقول له c'est vrai tu as gagné au loto. دونك فوالا، دونك هذه سي اون فوس كيستيون ما تنتظرش الجواب منها، وكما قلت لكم تنستعملوها اما باش نعبر على الدهشه ديالي ولا نستعملها باش نعبر على الصدمه. كانوا دونك هادو هما لي 3 تيب دو كيستيون كو nous avons en français. نعاودوهم. كاين لا كيستيون توتال وتيكون الجواب فيها بوي ولا بنو، كاين لا كيستيون بارسيال وتنجاوب بها فيها بجمله، وكاين لا فوس كيستيون اللي ما تنتظرش جواب من الشخص اللي تنسولو، وغالبا تنستعملوه اما باش نعبر على لا سوربريز ولا باش نعبر على الصدمه لو شوك. تبارك الله عليكم ودوزو بخير.